بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم. في فيديو اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كي نطهروا البيوت ديالنا ولا نبخروها بطريقة بسيطة بزاف، حتى وحده ما غادي تعجز عليها، سواء كان مذكر ولا أنثى، حتى واحد ما غادي يعجز عليها. وغادي نعطيكم أشياء سهلة اللي نقدروا نديروا بها واحد شوية، نخفوا بها واحد شوية من الكحة ولا الزكام ولا لا غريب، ولا طبعا زيادة على الدواء اللي كنجيبوه من الصيدليات. في البداية غادي تشوفوا معايا هذا الحجر هذا ديال الشيشة اللي كيديروه في الشيشة، الله يعفو علينا وعلى الناس اللي كتعاطى لهاد الأشياء هذه. كنجيبوها، انا ما كنتش كنستعملها الصراحه، كان عندي المبخره الكهربائيه، ولكن مؤخرا ذكرتني بها الاخت ديالي، وهي راه في المتناول، كيتباع في دوك المحلات نتاع 5 دراهم، تمشي تجيبيها وديريها هكا فوق البوطه، كتشعل وكتبقى مده طويله وكتبخري بها الدار. صدقوني هذه صدقت عمليه اكثر من هذيك ديال الضوء. هنا انا حتى كتسخنيها بزاف تتبان لك حمراء، ولات حمراء جمره يعني. وكتجيبيه هنا في الاول كنت درت فيها شويه الصرغينه، كتطلق الريحه ديالها صدقوني، وفي نفس الحجره يعني ما كتبدليهاش، كديري عليها اعشاب وحدين اخرين ولا بخور وحدين اخرين، وكتفوتيهم في البيوت ديالك، خصوصا الا كان عندك المريض، وحتى الا ما كانش عندك المريض. هنايا حيدت هذيك الصرغينه، وهانتوما تشوف غادي نولي ندير الشيح. هذا الشيح، وحتى الشيح راه مزيان الانسان يبخر به البيت ديالو ولا الدار ديالو، لان كيحيد دوك المهم الفيروسات وديك الميكروبات اللي كيكونوا في الدار، خصوصا الدار اللي كيكون فيها شي واحد مريض. وإلا لاحظتوا على ان بمجرد في هذه الوقيته هذه، بمجرد ما واحد كيمرض، كل شيء العائله كتولي يعني بحال الا بغي كنقولوا هذا كيعدي هذا. ولهذا ملي كنحل نديروا هاد البخور هادو، خصوصا في فصل الصيف، فصل الشتاء، ما كنقدروش نحلوا النوافذ مده طويله وما كنهاويوش الدار مده طويله، نديروا هاد المبخره بحال هكذا ديال الحجر ديال الشيشه. نديروا هنايا الورق ديال سيدنا موسى ولا الرند، باش يكون داير، خصنا نهرسوه شويه. وحتى الا بغيتي ديري هكاك ورقه كامله ديريها، كتهرسيها وكديريها تما حتى هي كتطلق الرائحه ديالها. وكما قلت لكم تدخلوهم للبيوت اللي كيكونوا يعني سواء كان فيها المريض ولا ما فيهاش المريض، المهم نبخروا البيوت ديالنا بهاد الاشياء هادو. كاع هاد الاشياء طارده يعني الفيروس ولا ديك الرائحه اللي كتكون عندنا في البيوت ديالنا. كما قلت لكم خصوصا اننا ما كنحلوش النوافذ لمده طويله، وحتى الا ما كانش عندنا يعني هاد المرض في الدار، نبخروا البيوت ديالنا. هنايا انا درت حتى داك البخور اللي كنجيبوه من يعني اللي كنجيبوه من الحج كما كنقولوا، اللي كيتباع هنا المهم تاع الشرق الاوسط، كيطلق ريحه زوينه. ها انتم انا علاش بينت لكم هكذا، يعني غير حجره وحده درت فيها كاع هادشي، وتبقاي تدخليها من البيت للبيت غير واسمو، تبقاي تحيدي داكشي اللي يكون تبخرتي به حيدتيه. هنا بالنسبه للكحه غادي نعطيكم حتى اشياء يعني اللي تستعملوها في هاد الانسان اللي يكون مريض. هنا واحد المحلول درتو بالثوم ونجمه الارض والزنجبيل الطري. الا ما عندكش الزنجبيل الطري، ديري الزنجبيل غير غبره، كتجيبيهم وكديريهم واحد 4 ولا 5 ديال الحبات ديال نجمه الارض، 4 ولا 5 ديال الحبات ديال الثومه الحمراء، من الاحسن الثومه الحمراء، وكتزيدي عليها الزنجبيل واحد طريف صغير. وكما قلت لكم الا ما كانش عندكم الطري، ديروا غير المدقوق، وكديروا حتى كيغلي مزيان، ومن الاحسن تغطيوه وهو يغلي، يعني ما تحيدوش باش هذاك الشيء اللي الزيوت اللي فيه الطياره ما تمشيناش، يبقى داك المنفع ديالو فيه، يعني ما يمشيناش في الهواء، وحتى كيطيب مزيان.
من 6 دقائق حتى ل 10 دقائق، عادوا ورميو فيه داك الحامض وخليوه واحد شويه، عادوا وشربوه يبرد وشربوه. اللي ما قدش يشربوه هكا كيشربوا مع العسل. هنايا هذه واحد الوصفه دائما راني من قبل راني كنت صورتها، العسل وزيت الزيتون والليم والقرفه. هذا حتى هو كديروا تعصروا الليم وديروا معلقه ديال زيت الزيتون والليم كما قلت، الليم وزيت الزيتون والعسل والقرفه، وكتبقاو تعطيوه للاطفال ديالكم ولا ليكم على دور النهار حتى هو مزيان للكحه. هنا بالنسبه للنيف اللي كيكون مبلع، يعني النيف اللي كيكون مبلع ولا كتحسوا بالحلق ديالكم ياكلكم ونيفكم ياكلكم، كتجيبوا هنايا المسمار ولا القرنفل، كديروه في واحد الكاسرول هكذا ولا مرميطه صغيره ولا، وكتخليوه يغلي. طبعا كنبلعوا داك المرميطه حتى كيغلي مزيان، وكنجيبوه نديرو فيه واحد النقيطه من هاد الزيت هادي ديال الكاليبتوس، وحتى يكون حدانا، يعني نديوه المريض ديالو في الفراش ديالو، وداك البخار اللي يطلع غادي يطلع فيه ديك الزيت ديال الكاليبتوس وهاد القرنفل. صدقوني هذا كيحل النيف اللي كيكون مبلع ولا اللي كيكون يسيل. هذه مجربه مرارا وتكرارا الصراحه. كاملين هاد الاشياء انا كنديرهم لوليداتي، ولا لاحظتوا هاد الشيء راه عندي كان موجود، يعني غير بغيت بما ان هاد الايامات كان ولادي كانوا مرض وكنت ندير لهم هاد الاشياء هذه، الا لاحظتوا يعني راه كانوا موجودين، غير بغيت نزيد معكم يعني تاخذوا مني هاد الفائده وديروها وغادي ترحموا عليا وعلى والديا. هنايا هاد الوصفه حتى هي، هنايا البصله، هاد البصله هادي كنت حكيتها، درت العصير ديالها يعني الماء ديالها درتو مع شويه ديال الماء سخون ومع العسل الحره، وبقى يشربوا الولد وشربته حتى انا. الصراحه ينقي الصدر وما كيبقاش الواحد يكح، وحتى الا كان يكح في الساعه كطيب ديك الكحه، وحاشاكم تبقاو ترميو داك البلغم. هنايا الاعشاب اللي عندك المخنزه، السلميه، لازير، القرنفل، البصله، الحامض، الشيح، اي الكاليبتوس، اي عشبه عندك، روحوا للعشاب وجيبوه هكذا وديروا في كيقولوا العبيه بالعمايد ديالو بكل شيء، وديروه يغلي مزيان ودخلوه للبيت اللي فيها المريض ويبوخ عليه هكذا على ذاته كامل، يعني وجهه كامل ونيفه غادي يحس بواحد الارتياح، وداك النيف اللي يكون مبلع غادي يتحل وحتى وغادي يعرق، وغادي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يبرى. وهاد الوصفه ديال يعني ديال هاد الاعشاب ماشي غير من المره الاولى ترميوها، يعني ديروا بها مره ووليو عاوده يعني كل مره تبقاو ديروها حتى ل3 ديال المرات، ديوها للبيت وخليوها تغلي في البيت، ديروها على شي بوطه صغيره ولا على شي ريشون تاع الضو ولا باش تلقوا لكم الريحه. ولكن في نفس الوقت ما نساوش الادويه ديال ارتفاع الحراره، يعني اللي نجيبوها من الصيدليه ولا نشوفوا فيتامينات ولا شي حاجه باش نعاونوا هكذا نكونوا عاونوا. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.